لسانكم مثل الصوت يجلدني كل يوم. ظلمتوني وجرتوا علي. هذا دليل ان انا وايد قوي وهم مو قادرين علي، فصنعت منهم منافقين. لا، انا ما ادخل عواطف في موضوع الفلوس. عمري ما شفت واحد مثل قساوة قلبك. إذا ما أكسره مثل ما كسرني. حلال حلالي وانا كيفي. حلال مو حلالك. خاينة خاينة. انتم راعي حق يا جماعة الخير، وراعي الحق لا يخاف لا يهاب ولا يتراجع. وين بتروح مني؟ لمتى بيحمونك الذئاب هذول اللي حولك؟ دار غريب يوميا 1:00 بعد منتصف الليل بتوقيت بغداد على MBC العراق. وتابعوا الحلقات بعد عرضها على الشاشة مجانا على شاهد.